اتحاد الكرة ورابطة الأندية طلعوا جبنة يا رجالة، ولسه لحد دلوقتي ما طلعوش عقوبات النادي الأهلي. اتحاد الكرة ورابطة الأندية كانوا أعلنوا إن هم هيطلعوا العقوبات يوم السبت اللي هو النهارده، ولسه لحد دلوقتي العقوبات ما طلعتش. ما تعرفش هم لسه بيطبخوها في الفرن ولا بيسووها على نار هادية ولا إيه بالظبط؟ يعني ممكن يكون الملح ناقص سنة ولا حاجة بالظبط ولا إيه؟ عقوبات نادي الزمالك يومها طلعت في نفس اللحظة وفي التو وفي الحال، لكن على ما يبدو إن اتحاد الكرة ورابطة الأندية بيعملوا ألف ومليون حساب للنادي الأهلي غير أي نادي تاني، وده رغم إن اللوائح واضحة وصريحة وعارفين كلنا مفيش حد في الكرة المصرية الا وعارف اللوائح دي. يعني لو جبنا اي عيل صغير ماشي في الشارع وبيشجع كرة هيقول لك الاهلي هيعتبر مهزوم 3-0 وهيتخصم منه كمان 3 نقط اخر الموسم. يعني زي ما قلت لك ما تعرفش اتحاد الكرة ورابطة الاندية لسه بيدرسوا الموضوع ولا بيسووه على نار هادية ولا خايفين ولا ايه بالظبط. قلنا كتير وعدنا كتير ان اتحاد الكرة ورابطة الاندية اضعف بكتير من الاندية المصرية، ودي حاجة غريبة جدا ما شفناش في العالم كله، حاجة ما بتحصلش غير في مصر وبس، واستحالة تلاقيها في اي مكان تاني في العالم. يعني اتحاد ورابطة اندية خايفين من النادي الاهلي وبيخافوا من كل الاندية المصرية وتحديدا الاهلي والزمالك، واحنا هو قاعدين مستنيين القرارات ومستنيين العقوبات ونشوف ايه اللي هيحصل مع النادي الاهلي.